كنت راجع من الجامعة متأخر جدا. الساعة عدت 11:30 والدنيا برا كانت هادية بشكل يخوف. المترو اللي طلعته كان تقريبا فاضي، آخر مترو في الخط. الهوا جوه العربة كان بارد، كأنك داخل سرداب مش وسيلة مواصلات. اخترت العربة الأخيرة زي ما متعود، وقعدت جنب الباب على الكرسي القريب. شنطتي محطوطة على رجلي وإيديا ماسكة فيها بقوة، كأني ماسك كنز ممكن يتخطف مني في أي لحظة. العربة كانت هادية زيادة عن اللزوم، مفيش غير صوت المترو وهو بيجري في النفق. الإضاءة فوق راسي كانت بترعش. بصيت حواليا، كان في راجلين قاعدين في آخر العربة. واحد لابس جاكيت أسود واسع، والتاني هدومه باهتة كأنها قديمة من غير غسيل. الاتنين كانوا بيتكلموا بصوت واطي، لكن عينيهم بتروح وتيجي عليا كل شوية. النظرات دي غريبة، مش مجرد فضول، دي كانت نظرات حد بيشوفك، بيحسب مسافتك وبيقرر امتى يقرب. حاولت أبص بعيد، أركز في شاشة الموبايل. الشاحن 12%. كل دقيقة بتنقص، وكل احتمال في دماغي بيكبر. ممكن الموبايل يطفي، وساعتها أكون معزول عن أي وسيلة نجاة. فكرت اتصل بماما وطمنها إني قربت، لكن صوت في دماغي قال استنى، يمكن تحتاج المكالمة دي في وقت أخطر. خدت نفس عميق وحسيت إني محاصر بين عيون الناس اللي في آخر العربة. العربة اتحركت من المحطة. حسيت إني محبوس جوه مشهد بيتكرر، واللي قاعدين في آخر العربة لسه ما رفعوش عينهم عني. ساعتها أدركت إن الليلة دي مش هتكون عادية. المترو وقف في محطة شبه فاضية. الإضاءة الخافتة على الرصيف بتلمع على الأرض، وما فيهوش غير عامل نظافة بعيد بيكنس من غير ما يبص. ركب راكب واحد شاب شكله مشغول في موبايله، لكن نزل قدامه 3، فالعربة فجأة بقت فاضية أكتر. بقيت أنا والراجلين دول، وكأن القدر بيصفي الدنيا علشان يخليني وجها لوجه معاهم. اتبادلوا نظرات سريعة زي خطة متفق عليها. واحد منهم رفع حواجبه بابتسامة باردة، ابتسامة غريبة ما فيهاش معنى غير إنه مطمئن لأنه ماسك زمام الموقف. مشي بخطوات بطيئة ناحيتي، كل خطوة صداها مسموع أكتر من صوت المترو نفسه. وقف قدامي لحظة وبعدها قعد قصادي بالظبط، عيناه ثابتة في وشي وهو يقول الشنطة دي تقيلة، فيها إيه؟ ابتسمت وحاولت أضحك. كتب، أنا طالب مش أكتر. لكن عينيه ما صدقتش، كأن كل كلمة بقولها بتزود شكوكه مش بتقللها. لف وشه ناحية زميله اللي قاعد في آخر العربة، واللي بدوره اكتفى بنظرة سريعة، وكأنهم بيتكلموا بلغة صامتة مفهومة بينهم. حسيت جسمي يتجمد مكانه. كنت بحاول أبين عادي، لكن إيديا بتعرق وبتضغط أكتر على الشنطة، كأني لو سبتها لحظة هتتسحب مني. الراجل التاني قام ببطء، خطواته محسوبة، راح وقف عند باب العربة. إيده اتسندت على العمود جنب الباب كأنه بيسند جسمه، لكن في الحقيقة هو بيقفل الطريق الوحيد للخروج. نظرت حواليا بسرعة. العربة اتصغرت فجأة، الكراسي اتحولت لحيطان، المسافة بيني وبين الباب بقت أبعد من المعتاد. كنت محشور بينهم، محاصر في مسرح صامت، والجمهور الوحيد هو الخوف اللي قاعد جوايا. صوت المترو وهو داخل النفق زاد الخوف، ضوضاء كأنها بتغطي على أي صرخة ممكن أصرخها. والراجلين لسه عيونهم بص عليا. المترو قرب من المحطة اللي قبل بيتي. قلبي كان بيدق أسرع مع كل إعلان بالمحطة الجاية، وقررت فجأة إن دي فرصتي. أول ما المترو وقف والباب فتح، قمت بسرعة، مسكت الشنطة كأنها طوق النجاة ونزلت. اتنفست بارتياح لحظة قصيرة جدا، زي واحد طالع من تحت المية بياخد أول نفس. لكن اللحظة دي اتكسرت لما سمعت الصوت، خطواتهم التقيلة ورايا. التفت بسرعة بعيني، لقيتهم بينزلوا ورايا من نفس الباب من غير أي تردد. الممر المؤدي للشارع كان طويل وفاضي. صوت خطواتي بترن على الأرض سريعة ومترددة، وصوت خطواتهم ورايا أبطأ لكنها ثابتة، كأنهم مش محتاجين يجروا، متأكدين إني مش هقدر أهرب.
كل ثانية بتعدي كان قلبي بيخبط في صدري لدرجة حسيتها بتوجعني. الموبايل في إيديا بينور مع كل محاولة اتصال فاشلة. الشبكة ضعيفة جدا، الخطوط الصغيرة فوق الشاشة كأنها بتهزر معايا، تظهر وتختفي من غير ما تدي أمل حقيقي. فكرت أجري، لكن صوت خطواتي هيبقى عالي وهيخليهم يجروا ورايا. فكرت أصرخ، بس المحطة فاضية ومفيش غير صدى صوتي اللي هيرجعلي. قررت أعمل نفسي هادي. وقفت قدام مكنة التذاكر القديمة كأني بدور على حاجة في شنطتي. المكان كله انعكس في الإزاز قدامي، وكنت شايف صورتهم بوضوح، واقفين مش بعيد بيتكلموا بعينيهم من غير ولا كلمة، مستنيين يشوفوا هعمل إيه. الجو كان خانق والهوا تقل فجأة كأني محبوس في غرفة مقفولة. إحساسي وقتها كان غريب، أنا في محطة عامة، مكان بيشوفوا آلاف البشر كل يوم، لكن الليلة دي حسيتها مهجورة، كأنها معمولة مخصوص علشاني، وأنا الوحيد اللي في الكادر والباقي مجرد أشباح. ساعتها بس عرفت إن الخوف الحقيقي مش في الضلمة، الخوف الحقيقي في العيون اللي متثبتة عليك. جريت فجأة من غير ما أفكر، رجليا بتخبط في السلالم بسرعة جنونية، كل خطوة كانت زي طلقة بتضرب الأرض. أنفاسي مقطوعة وصوتها عالي كأني ببلع الهوا بالعافية. ورايا سمعت دبدبة خطواتهم تقرب، سريعة تقيلة ثابتة. استنى! واحد منهم صرخ، صدى صوته ارتد في الممرات الفاضية كأنه بيتضاعف، كأنه مش واحد بيطاردني، كأن الدنيا كلها بتجري ورايا. نزلت بسرعة في ممر جانبي ضيق، الأرضية متكسرة والأنوار فيه نصها مطفي. كنت فاكر إن الممر ده هيبقى مخرج خلفي أو على الأقل طريق للهروب، لكن أول ما وصلت لنهايتها لقيت الجدار مسدود بسياج حديد، عمال الصيانة قافلينه من سنين. قلبي وقع. وقفت، سمعت الخطوات بقت أوضح، أقرب، تقيلة، لدرجة حسيت بيها في صدري. العرق نازل من وشي بيغرق رقبتي، هدومي لازقة على جسمي. الموبايل في إيديا بينور، 5% البطارية. الرقم الأحمر بقى مرعب أكتر من خطواتهم. رفعت إيدي بسرعة، ضغطت على أي اسم في سجل المكالمات، معرفش حتى مين اللي اخترته. الموبايل رن فعلا، صوت الجرس في ودني كان زي نسبة أمل وسط كابوس. لكن قبل ما ألحق أتكلم شفت ظل واحد منهم بيتمدد على الحيطة. الظل كان أطول من اللازم، بيتحرك أبطأ من خطواته، كأنه بيسبق وجوده. إيدي بترتعش، صوابعي ماسكة الموبايل بالعافية، وصوت نفسي بقى عالي جدا، عالي لدرجة إني حاسس إني بكشف نفسي قبل حتى ما يوصلولي. خطواتهم قربت، ثانية وحيبقوا قدامي، وأنا بانسياج حديد وخوف بيقطعني نصين. قبل ما يمسكوني وقبل ما الخطوات توصل للآخر، فجأة سمعت صوت سرينة قوية من آخر الممر. الصوت قطع قلبي نصين، كان عالي لدرجة رج المكان كله. 2 من أفراد الأمن دخلوا بسرعة، كشافاتهم بتنور وأحذيتهم بتخبط في الأرض. الراجلين اللي كانوا مطارديني اتجمدوا في مكانهم لحظة، عينيهم اتفاجئت كأن حد صب عليهم مية ساقعة. صرخة الأمن كانت حاسمة، وقفوا مكانهم، وقبل ما يلحقوا يتحركوا اتقبض عليهم. الأمن شدهم على الحيطة وبدأ يفتش شنطهم، وأنا واقف جسمي كله بيرتعش، إيديا متجمدة ماسكة الموبايل اللي خلاص فضل فيه 3%. وفجأة كانت الصدمة، لقوا صور مطبوعة لبنات وشباب في سن الجامعة، وجوه عادية لكن كلها متقشرة بأقلام جافة، دواير، علامات وكلمات غريبة مكتوبة. واحدة من الصور كانت صورتي متصورة من بعيد وأنا خارج من بوابة الجامعة قبل يومين. الورقة اتثابت من إيد العسكري، وأنا حسيت بدوخة، الأرض بتلف والهوا تقيل على صدري. مش فاهم إزاي كانوا متابعيني من البداية. أحد أفراد الأمن بصلي وقال: دي عصابة بيستهدفوا طلبة الجامعات، بيقعدوا يتابعوا الضحية أيام، يصوروها ويحددوا تحركاتها قبل ما يحاولوا يسرقوا أو يخطفوا. بلعت ريقي وأنا حاسس إني فقدت النطق. الليلة كان دورك. جسمي كله اتقشعر. لو ما كانوش وصلوا في الوقت المناسب كان ممكن أكون مجرد صورة جديدة في كومة الأوراق اللي معاهم.
بعد ساعات طويلة من أسئلة الأمن وإجراء التحقيق رجعت البيت. وقفت قدام العمارة، الشارع هادي كأنه بيتفرج عليا في صمت. باب الشقة اتفتح بسرعة وماما ظهرت بوشها القلق وعيونها المليانة دموع. رميت نفسي في حضنها وأنا لسه مرعوب، لسه مش مستوعب إني فعلا نجيت. كل اللي قدرت أقوله بصوت مبحوح كأنه خارج من آخر نفس: مش كل اللي يركب معاك المترو شخص عادي، خليكي حذرة من أي حد.